الاخوان السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير. دونك اليوم جيتكم في الفيديو رقم 4 اللي غادي نكمل فيه لي سويت نيميريك. دونك غادي نخدموا ليكزومبل نيميرو 2 على البرانسيب دو ريكيرونس. هذا البرانسيب دو ريكيرونس مهم بزاف، دونك الاخوان انتبهوا معايا مزيان في هذا الفيديو نيميرو 4. دونك غادي نبداو على بركه الله. اكزومبل نيميرو 2 عطينا اي 0 كتساوي 4، هذا كونديسيون، وعطينا اي ان بلس 1 كتساوي 2 اي ان موان 1. دونك مونطري كو اي ان كتساوي 3 fois 2 à la puissance n plus 1 مهما تكون n appartient à n. دونك غادي نبداو على بركه الله. اول كونديسيون اللي كنديرو في البرانسيب دو ريكيرونس كنديرو بوغ n est égal à 0 الحد الاول. بما احنا عندنا n غادي نديرو الحد الاول بوغ n تساوي 0. الا كانت عندنا n ايطوال كنديرو بوغ n est égal à 1 حيت الحد الاول هو 1. pour n est égal 0. دونك pour n est égal à 0 نخدموا على هذه اللي عندنا هنايا، غنعوضوا فين ما وصلنا n غادي نعوضوها بالزيرو ونشوفوا هذا الشيء واش فري ولا ماشي فري. دونك غتولي لنا a 0 égal 3 fois 2 à la puissance 0 plus 1. دونك شحال تساوي ليا 2 على بويسونس 0؟ شحال كتساوي ليا هي 1 و 1 في 3 هي 3 بلس 1 est égal 4. دونك حنا وصلنا ل a 0 est égal 4. ونرجعوا نقارنوها مع هذيك a 0 اللي عطاونا في الاول نشوفوها صحيحه ولا ماشي صحيحه. دونك عندنا a 0 كتساوي 4 و a 0 اللي عطاونا هما كتساوي 4. دونك هادشي الاخوان اي فري مزيان. غادي ندوزو للدوزيام كيستيون الاخوان اللي عندنا. دوزيام كونديسيون خصنا نديرو الافتراض. كنفترضوا راه هاد اي ان اللي عطاونا راها صحيحه. كنديرو اون سيبوز كو اي ان ايغال 3 fois 2 à la puissance n plus 1 est vrai. دونك وفي الكونديسيون كنحطوا هذه وكندوزو الكونديسيون نيميرو 3 ديريكتومون. دونك دابا ندوزو الكونديسيون نيميرو 3 كنبينوا فيه on montre que en plus 1. دابا في كونديسيون نيميرو 3 كنزيدو 1 على هاد ان اللي عندنا هنايا بلس 1 est égal 3 fois 2 à la puissance n plus 1. très bien. دونك دابا غادي نبداو على بركه الله. غادي نبداو بالكونديسيون الاول اللي عندنا ان بلس 1 كتساوي 2 ان موان 1، وغادي نبداو نديرو التأطير. هاد ان اللي عندنا هنايا راه هي هاد ان اللي عندنا حنايا، لا حتى قلنا راها فري. دونك قلنا راه هادشي صحيح. دونك غادي نبداو نحطوا هاد ان اللي عندنا هنايا شحال كتساوي هي 3 مضروبه في 2 à la puissance n plus 1. ها هي حطيناها، هذه هي اي ان. ودابا خصنا باش تولي لي هذه اي ان بلس 1 تولي لي اي ان بلس 1 شنو هذه هي اي ان. وباش تولي لي اي ان بلس 1 شنو غندير؟ نضربها في جوج ونقص منها واحد. ها هي نضربها في جوج شحال تولي لي؟ هي تولي لي هنا راه اس واحد تولي لي هي 3 مضروبه في جوج اس واحد مضروبه في جوج اس ان بلس 2. شنو غادي ندير عاوتاني؟ غادي نقص منها واحد ناقص واحد. دونك غنشوفوا شحال كتساوي ليا. دابا هذه قلنا هي اي ان بلس 1، غنشوفوها نقارنوها مع هذه ونشوفوا واش فري ولا لا. غنشوفوا غادي نقارنوها مع هذه اللي حطينا هنايا واش فري ولا ماشي فري. دونك 3 غتولي اي ان بلس 1 كتساوي ليا هي 3 2 à la puissance 1 في 2 à la puissance n غتولي هي 3 fois 2 à la puissance n plus 1 plus 2 moins 1 شحال كتساوي لنا هي plus 1. دونك واش فري هذا اللي عندنا ولا فري هادشي اللي خرج لنا ولا لا؟ نقارنوه مع هادشي اللي عندنا هنا هي 3 في 2 à la puissance n plus 1. دونك هادشي فري الاخوان. دونك وها حنا سالينا البرانسيب دو ريكيرونس. هذا هو ليكزامبل نيميرو 2. دونك كنتمنى تكونوا الاخوان فهمتوا معايا في هذا الفيديو مزيان، والله يسر الامور ومسيره موفقه للجميع.